بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا بلال أحمد، وتعالوا نكمل مع بعض خطة ل 52 يوم ألماني. والنهاردة هنتكلم على اليوم 43. النهارده هنتكلم على البريتيريتوم او الماضي. ولو نفتكر قبل كده احنا قلنا ان الماضي عندي حاجتين، عندي البريتيريتوم وعندي البيرفكت. ايه الفرق بين البريتيريتوم وبين البيرفكت؟ قلت لك ان البيرفكت ده هي جمله فعليه حصلت في الماضي، وممكن ان هي تتكرر مره واثنين وثلاثه. زي ان انا اقول لك مثلا انا اكلت بيتزا، فممكن اقول لك ich habe Pizza gegessen، فانا البيتزا دي ممكن اكلها مره واثنين وثلاثه واربعه. المهم هنا ان انا في عندي جمله فعليه حصلت في الماضي وممكن ان هي تتكرر عادي. طب بالنسبه للبريتيرتوم قال لك لا، دي جمله حصلت في الماضي خلاص كده وانتهت ومش هتتكرر تاني. يعني مثلا ان انا اقول لك انا كنت طالب، انا خلاص انا كنت طالب مدرسه، فخلاص انا مش هرجع طالب مدرسه تاني، خلاص انا دلوقتي مثلا مدرس خلاص كده. فهي دي الفرق بين البيرفكت والبريتيرتوم. البيرفكت هو جمله فعليه حصلت في الماضي، البريتيرتوم هي جمله اسميه او جمله في حاله الملكيه حصلت في الماضي خلاص كده. طيب انا هنا دلوقتي بقول لك الماضي ده حاجه حصلت وخلصت وانتهينا منها، ما بقاش ليها اي اثر في حياتنا. زي ما انا لسه قايل لك دلوقتي ان انا كنت طالب خلاص انا مش هرجع طالب تاني خلاص كده. انا دلوقتي معلم خلاص، انا دلوقتي بقول لك انا كان عندي عربيه خلاص، العربيه اللي كانت عندي مثلا انا بعتها. طب هيجي واحد يقول لي طب ما انا جبت عربيه تانية. ما تضيقش دماغك، حاول تفهم الموضوع. انت كان عندك عربيه بعتها جبت عربيه غيرها، يبقى احنا هنا كده بنتكلم على حاجه غير الحاجه خلاص كده. فانا عايزك تفهم الموضوع خلاص كده. يبقى انا هنا بتكلم على حاجه خلصت من فتره خلاص كده. يعني انا كنت طالب دلوقتي انا مش طالب خلاص. انا هنا بقول لك انا كنت سنجل خلاص، ده ماضي تمام. طيب انا دلوقتي ايه متجوز، يبقى خلاص كده مفيش سناجل تمام كده. طيب احنا اللي بيحصل هنا انا بقول لك هنا انت ممكن تستخدم فعل هابن او زاين خلاص. ده ان احنا زاين او هابن دي زي ما احنا استخدمناها قبل كده في الجمله الاسميه والجمله الملكيه، احنا هنستخدمها هنا النهارده ولكن في الماضي. تعالى نفهم اكتر. انا دلوقتي عايز اقول لك ich bin student، انا طالب. ich bin student، انا طالب تمام كده. طيب لو عايز اقول لك انا كنت طالب، انا كنت طالب، قال لك تعمل ايه؟ قال لك شفت بين ده اهي، تروح تحولها لمين؟ لفا خلاص كده. فانا هنا هقول لك ايه؟ ich war ein Student. انا كنت طالب خلاص كده. يبقى الجمله دي جمله اسميه عاديه في المضارع. طيب انا عايز احولها لماضي، فقال لك تروح لبين تحولها لمين؟ لفا. اصبر عليا شويه بس لو انت حاسس ان انت تايه خلاص. انا هنا بوصل لك بس المعلومه وازاي ان انت تحول الجمله الاسميه او جمله في المضارع لجمله ايه؟ لجمله في الماضي. طيب انا هنا بقول لك انا عندي عربيه ich habe ein Auto. انا دلوقتي عندي عربيه. طيب انا عايز اقول لك انا كان عندي عربيه، قال لك تمسك هاب دي تروح تحولها لمين؟ لهاتر خلاص. يبقى ich hatte ein Auto، يبقى انا كان عندي ايه؟ انا كان عندي عربيه. خلاصه الحدوته قال لك ان دلوقتي زاين اللي هي الجمله الاسميه اللي احنا خدناها قبل كده بتتحول لمين؟ لفاغن. وهابن اللي هي الجمله الملكيه اللي احنا خدناها قبل كده بتتحول لمين؟ لهاتن. طيب لو ما كنتش فهمت الموضوع او حاسس بلخبطه اصبر عليا شويه، هفصل لك الموضوع ايه بالتفصيل الممل. احنا هنا دلوقتي عايزين نقول ايه؟ عايزين نشتغل على الجزء بتاع زين اللي هو ايه بقى؟ اللي هو جمله اسميه حصلت في الماضي. جمله اسميه حصلت في الماضي خلاص كده. تعالى ناخد ايه؟ مثال. احنا دلوقتي كنا الاول بنقول ايه؟ ich bin krank. انا مريض صح كده. طيب تمام، انا عايز اقول لك والله انا كنت مريض. انا كنت، فانا كنت دي اسمها ich war. انا كنت دي اسمها ich war خلاص كده. يبقى ich war gestern krank. ممكن تشيل gestern دي مش هنحتاجها في اي حاجه. انا يهمني دلوقتي ان انت تعرف ان ich bin اتحولت لمين؟ لإيش فا. كمل بقى جملتك عادي. هنا du bist hungrig او دورستش او ذات خلاص كده. انت جعان شبعان عطشان، انت دلوقتي هي دي حالتك خلاص كده. طيب انا عايز اقول لك انت كنت قال لك طب بص بقى تعالى كده يا معلم، هتروح لدو بيست دي تحولها لمين؟ لدو فارست
خلاص كده هتحولها لدو فارست. يبقى دلوقتي انا عايز اقول لك انت كنت جعان، انت كنت عطشان، انت كنت شبعان، يبقى انت كنت دي اسمها دو فارست. خلاص كده هونجريش دورستش ذات. طبعا هنا نفس القاعده بتاعت الجمله الاسميه اللي احنا خدناها قبل كده، بتحط اسم او ايه او صفه او حال او ايا كان. خلاص. طيب هنا ist in Deutschland. ist in Deutschland. خلاص كده هو دلوقتي فين؟ في ألمانيا. طيب أنا عايز أقول لك هو كان دي اسمها هيجي واحد يقول لي طب ما هو ممكن نرجع ألمانيا تاني، ما أنا قلت لك من شوية ما تضايقش دماغك، أنا عايزك تفهم الموضوع. خلاص كده هو كان في ألمانيا ماشي، يبقى رجع ألمانيا تاني، خلاص ما فيش مشكلة، هو رجع. خلاص. طيب يبقى هنا هنقول ايه ich war. طب هنا كلمة vor einigen Jahren دي احنا مش محتاجينها في حاجة. خلاص هو كان من سنوات في ألمانيا. تمام. يبقى هنا ممكن نقول بس er war in Deutschland. خلاص كده هو كان في ألمانيا. هنا ist schlau dumm dünn dick. نفس القصة. ist بقت مين؟ ايه es war. es ist بقت ايه es war. طب هنا sie ist eine Ärztin. هي دلوقتي ايه دكتورة. طيب انا عايز اقول لك هي كانت دكتورة، يبقى اقول sie war. يبقى sie war in der Vergangenheit eine ايه eine Ärztin. هي كانت ايه دكتورة قبل كده. خلاص كده فاحنا ممكن نشيل دي كده خالص، انا كده ايه انا مش محتاجها، دي تكملة جملة، دي بالنسبة لي كده تكملة جملة. يبقى ممكن اقول ايه sie war eine Ärztin وان كمان sie war eine Ärztin. هي كانت ايه دكتورة. خلاص كده. هنا wir sind im Kino او Theater. wir sind im Kino او ايه او Theater. خلاص كده احنا دلوقتي في السينما. خلاص. طيب انا عايز اقول لك احنا كنا يبقى wir sind دي هتتحول لمين؟ wir waren. طبعا هنا فوجسن دي انا مش محتاجها في اي حاجه. خلاص. عايز يعني تخليها هي تكمله جمله، انا يهمني بس ان انا ايه wir waren im Kino او ايه او Theater. wir waren im Kino او ايه او Theater. طب هنا ihr seid gesund. طيب هنا اللي حصل ايه زايد اتحولت لايه ايه فات. اظن كده ايه الموضوع ايه واضح. خلاص كده. هنا زي زند بنكتش سبيت فير. خلاص يبقى زي زند اتحولت لمين؟ لزي فاغن. طب هنا زي زند هفلش فريش اتحولت لمين؟ لزي فاغن. يبقى هنا دلوقتي الجزء ده اللي في الاول، الجزء ده كله كده ده في المضارع، دي حالتك دلوقتي، انا عيان، انا جعان، هكذا. طب انا كنت يبقى هي كده الايه اللي بالاصفر ده. يبقى ايش فا انا كنت، دو فارست انت كنت، ايا فا هو كان، اس فا هو او هي كان او كانت، زي فا هي كانت، فيا فاغن احنا كنا، ايا فا انتوا كنتوا، زي فاغن وزي فاغن هما كانوا او ايه او حضرتك كنت. طيب اتمنى الموضوع ايه يكون اتفهم. هنا دلوقتي انا عايز اقول ايش فا شön انا كنت جميل، ايش فا schön انا كنت جميل. طب هنا warst du reich هو انت كنت غني. خلاص warst du reich هو انت كنت غني. يبقى ايه اللي حصل هنا؟ دي احنا حولناها سؤال. طب الجمله دي اصلا كان اصلها ايه؟ du warst reich. خلاص كده انت غني. طيب انا عايز اسالك، يبقى هنجيب warst فين؟ في الاول. فارست هنجيبها في الاول. طيب انا دلوقتي عايز اقول لك احمد وانا ايه كنا دايما اغنياء. يبقى احمد und ich waren immer reich. ايه اللي حصل؟ احمد وايش لو انا شلتهم هحط مكانهم زي، وزي بتاخد مين؟ بتاخد فاغن. هنا فا علا غايش، هي علا كانت غنيه. خلاص كده. طب انا لو عاوز احولها لجمله يبقى هقول علا فا غايش. طيب علي كان غني، نفس القصة، علي war reich. تمام. stimmt das هو ده صح. Herr Meier waren Sie reich هو انت كنت غني. طيب احمد وعلي كانوا ايه؟ كانوا اغنياء. او هل هم كانوا اغنياء؟ احمد وعلي waren Sie reich هل هم كانوا اغنياء؟ تمام. اتمنى بقى ايه كده احنا طولنا قوي في الموضوع ده، اتمنى ايه ان الموضوع يكون اتفهم.
طيب اللي احنا اتكلمنا عليه هنا دي جملة sein اللي هي جملة اسمية في الماضي، خلاص كده، اللي هي فاغن، او المضارع مين اللي هو sein. طيب تمام. بالنسبة بقى للجملة الملكية نفس القصة، نفس القصة. احنا كنا في المضارع بنقول haben، احنا هنا دلوقتي في الماضي هنقول hatten. طيب ich hatte du hattest er hatte وهكذا، دي معناها ايه؟ انا كان عندي، خلاص، انا كان عندي. يبقى انا دلوقتي بقول لك ich habe Zeit، ich habe Zeit. طيب لو انا عايز اقول لك انا كان عندي وقت، انا كان عندي وقت، يبقى ايه؟ يبقى ich hatte gestern Zeit، ich hatte gestern Zeit. خلاص كده، يبقى انا كان عندي وقت. كلمة gestern دي ما تهمنيش في حاجة، خلاص، كلمة gestern دي ما تهمنيش في حاجة. تمام، انا هنا بس عايزك تفهم ان ايش هابا اتحولت لمين؟ لايش هاتا. طيب هنا دو هاست جل، دو هاست جل اتحولت لمين؟ لدو هاتست، دو هاتست. خلاص كده، تبقى هنا دو هاتست فورجستن جلد، كان عندك فلوس اول ايه؟ اول امبارح. كلمه جستن لوحدها معناها امبارح. هنا ايه هات اين اوتو، ايه هات اين اوتو، هو دلوقتي عنده عربيه. طب هو كان عنده عربيه، يبقى ايه هات، ايه هات، خلاص، في اين ايه اوتو، هو كان عنده عربيه زمان. خلاص كده. طيب هنا اس هات اين جوت دي، هو عنده فكرة كويسة. خلاص، طب أنا عايز أقول لك هو كان عنده، يبقى es hatte، es hatte، يبقى es hatte letzte Woche eine gute Idee. خلاص كده، es hatte letzte Woche eine gute Idee، هو كان عنده فكرة كويسة الأسبوع إيه؟ الأسبوع اللي فات. طب هنا sie hat ein Haus in Amerika، sie hat ein Haus in أمريكا، هي عندها بيت في أمريكا. هي دلوقتي عندها إيه؟ عندها بيت في أمريكا. طب هي كان عندها، هي كان عندها، يبقى إيه؟ sie hatte، يبقى sie hatte letztes Jahr ein Haus in إيه؟ in أمريكا. خلاص كده، يبقى هنا sie hat اتحولت مين؟ لزي hatte. طب هنا احنا عندنا كلب، احنا دلوقتي عندنا كلب wir haben einen Hund. طب هيجي واحد يقول لي طب هو بالنسبه للقاعده بتاعه الاكوزاتيف بقى والارتكل هي نفس القاعده، احنا كل اللي احنا هنشتغل عليه هابن، بس هابن هتتحول لمين؟ هتتحول ل hatten. يبقى wir haben einen Hund، خلاص كده، wir hatten einen Hund. خلاص كده، يبقى haben اتحولت لمين؟ لhatten. طب هنا ihr habt viel Arbeit، ihr habt viel Arbeit، انتوا عندكم شغل كتير. خلاص كده، يبقى هنا ايه؟ ihr hattet كان عندكم شغل كتير، يبقى ihr hattet letzten Monat viel Arbeit. خلاص كده، كان عندكم شغل كتير الشهر اللي فات. واحنا زي ما اتفقنا الجزء ده، الجزء اللي هو الزمني ده، خلاص، دي حاجة إضافية، مش مطلوب من، يعني مش مطلوب منك انت تفهمها، انا بس يهمني القاعده. خلاص، هنا حط بقى الوقت اللي انت عايزه. هنا sie haben heute Unterricht، هم عندهم محاضره ايه؟ النهارده، هم عندهم محاضره النهارده. طب كان عندهم، يبقى sie hatten gestern ايه؟ Unterricht. خلاص كده، هم كان عندهم محاضره ايه؟ امبارح. هنا sie haben ein schönes Handy، حضرتك عندك موبايل ايه؟ جميل. خلاص، طب كان عندك موبايل جميل، يبقى زي hatten letztes Jahr ein schönes Handy، حضرتك كان عندك موبايل جميل ايه؟ السنة اللي فاتت. اللي يهمني في الجدول ده، اللي يهمني في الجدول ده ان انت تعرف لي ان ايش هابه في المضارع اتحولت لايش هاته في الماضي، دو هاست اتحولت لدو هاتست، ايه هات اتحولت لي ايه هات، واس هات اتحولت لي es hatte، sie hat اتحولت ل sie hatte. تمام، wir haben اتحولت ل wir hatten، وإيه habt اتحولت ل ihr hattet. هنا wir haben اتحولت ل sie hatten، وهنا ايه؟ sie haben اتحولت لمين؟ ل sie hatten. طيب هنا أمثلة عامة كده. هنا ich hatte Hunger، دي معناها ايه؟ أنا كنت جعان، أنا كنت جعان. wir hatten viel Geld، كان عندنا فلوس كتير. hattet ihr auch viel Geld، هو انتوا برضو
كان عندكم فلوس كتير؟ طيب هو ما كانش عنده فلوس كتير. Er hatte aber nicht viel Geld. هو ما كانش عنده فلوس كتير. أحمد hatte viel Geld. أحمد إيه؟ أحمد كان عنده إيه؟ برضه فلوس كتير. Himmler hatten Sie viel Geld؟ Himmler أنت كان عندك فلوس كتير؟ حضرتك كان عندك فلوس كتير؟ Lois hattest du viel Geld؟ هو لويس كان عنده إيه؟ فلوس كتير. طيب أتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو ده. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.